الاخوان قبيلة كنا غاديين في الجبل ماشي يلعب بيا الرويضه اللور تتلعب بيا. انا نوض بديت نقلبها لقيت واحد السليك مخشي فيها. صافي مشيت درت بياسه، ها هي شفتوها، ها هي بياسه درتها ونفخت الرويضه وقلت صافي راه مزيان. عاوتاني زدت شوية واحد الساعة عاوتاني تنزيد نحس بال pneu راه تيلعب بيا من قلبتو، او تنقلب فيه راه مفشوش. déjà فيه واحد البياسه هنا ها هي شفتوها. صافي دابا تنقلب راه تنلقى ال pneu من هنايا راه منحوس موكول، شفتوه ها انتما راه موكول. هاد ال pneu هذا اي حاجة دابا تقيسو غيبدا دير لك البياسه، يعني خصنا نبدلوه. هاد ال pneu هذا ما بقاش خدام، يعني كل مرة يبدا يدير لك بياسه، اي حاجة رقيقه يبدا يهزها، يعني صافي سالات الصلاحية ديال هاد ال pneu هذا. ال pneu راه قبيلة نفخناه ودرنا له البياسه عاوتاني تفش. حنا دابا جينا للبومبو، شحال وانا جاي بشوية تفش ليا بزاف. دابا ندير له 3 باش نمشي عند مول ال pièces، الله بعدا ما يتفش لينا. هانتوما نديرو له دابا نفخوه هنا. اخوان مني نفخنا الرويضه وهذا راه جاتني هاد ال commande هادي، مشيت هزيتها بالزربه ومشيت ليفريتها للسيدة، فهمتوا؟ عند مول ال pièces نمشيو ناخذ عنده داك ال pneu. هانتوما راه ال pneu ها هو يا باقي ما بدلناش، دابا ناخذ عنده ال pneu باش نبدلوه. ها هو مول ال pièces. السلام عليكم. وعليكم السلام. خويا كي داير؟ بخير هاني؟ ماشي مزيان؟ عيط لك مهدي؟ ما عيطش عليا. واخا. اخوان هاد الواحد هادي راه السيد هو تيحل ال pneu، المهم تيحل فيه باش ان شاء الله يركبوا لينا. اخوان في هاد اللحظة هادي راه صيفطني جبت ليه الصابون البلدي، مشيت جبتو له ها هو غيعمر به الجناب ديال الجانطه باش ملي يبغي ينفخ الجانطه ما يخرجلوش الريح من الجناب، حيت لما عمرش البنو من الجناب بالصابون البلدي راه يخرج له الريح، حيت هو ماشي شي واحد مختص تيصاوب البنوات، هو cycliste فهمتيني. صافي راه دابا جبت له الصابون البلدي ها هو تيعمر الجناب، صافي ها هو ينفخو ان شاء الله ونوريكم pneu كي داير. صافي ال pneu دابا راه ركبوه في الجانطه، ودابا راه نرجعوه ان شاء الله للموتور، راه تيركب فيه دابا. انا شاد تنصور هانتوما تشوفوا ال pneu كي داير، انا نقرب لكم شفتوه باقي تبارك الله باقي جديد ناضي، كرومبوات طالعين. المهم هو تيركب فيه دابا، انا شاد معاه الموتور في هاد اللحظة هادي، يركب l'axe ديال الرويضه. صافي نتوكلوا على الله على مولانا، الله يسخر الامور. اخوان هو ال pneu هو ركبناه، هذاك الاخر راه حيدناه، كان ديما تيدير لنا المشاكل، حيت صافي ال pneu une fois تيموتوا له les crampons ديالو تيولي رطب، اي حاجة في الطريق يبدا يهزها. قبيلة راه سليك صغيور هزو لينا، درنا pièce وصوبنا ال pièce، ورغم ذلك بقى تيتفش. المهم دابا الحمد لله ها هو صوبناه، ونشوفوا راه حتى هاد المونتيسورات هادو راهم معايا ولينا. دابا راه شفت شي وحدين اخرين حتى هما خصني نحيدهم. واحد الموطور شوية غليظ، هذا هو اللي عطينا، هذاك اللي عطينا البلاطو كيتشين. اخوان راه بدلنا حتى هاد الجليده، ها هي شفتوها ديال لا جوج، ها هي كانت طابت راه حيدناها وركبنا هادي، ها هي جديدة حتى هي. تيبدا يلوح الزيت هنايا، شوف دابا عاد خصني نغسل هاد البلاصة هادي باش ما يبقاش يلوح ليا الزيت. اخوان في هاد اللحظة هادي راه نخلصو السيد ان شاء الله، راه سولتو قال لي 350 درهم بالتركاب بكل شيء. المهم اخوان الا عجبكم المحتوى بارطاجيوه وخليو لنا commentaire زوين، واللي ما مابونيش في la chaîne يتابونا، وتحياتي للوافريه الحرار.